السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير مزيانين كيف ديما. البنات اليوم ان شاء الله غادي ندير واحد la tarte ب la crème وغنشاركها معكم ان شاء الله بحول الله. البنات قبل ما غادي نبدا بغيت نشكر مجموعة الصدق والتعاون وقلب الاسلام برئاسة خويا اتوميكس. شكرا بزاف على الدعم ديالو اللي كيدعم البنات والبنات اللي فرحوهم هاد السيمانة. بغيت نقول لهم مبروك عليكم، عقبال لينا ان شاء الله. مبروك لاختي خديجة، مبروك لاختي امينه، عفوا نوره، مبروك عليهم والعقبال لينا حنا ان شاء الله يا ربي. وشكرا بزاف على الدعم ديالو، وبصراحة اللي كيفرح كاع البنات، الله يخلي له صحيحته ويغلبو على من عادة. والبنات اللي بغات تنضم معنا المجموعات تخلي لي خلاص هي commentaire ونوصلها المجموعة. البنات ان شاء الله هنا دابا غادي نبدا بسم الله. هنا كما العادة قبيصه الملح ضروري تصحيح الذوق. هنا غادي نضيف جوج بيضات، هنا كاس ديال سنيده، وغادي نضيف ال sachet ديال vanille، صافي البنات. وهنا غادي نطرب، غادي نطلع هاد البيض وسنيده وال vanille حتى يتغير اللون ديال البيض كيف العادة. صافي غنبقى البنات مستمرة في التطراب. ونرجع معكم البنات من بعد ما يطلع ليا البيض. صافي هنا البنات بقيت مستمرة في التطراب حتى طلع لي البيض على هذا الشكل، يعني تبدل اللون ديالو. وهنا غادي نزيد الزيت، غنزيد شوية بشوية ونبقى مخدمه كنطرب حتى غنكمل الكمية اللي عندي ديال الزيت. هنا البنات من بعد غادي نزيد كاس مع مرش ديال الماء دافي، هنا البنات غادي نضيف الماء دافي اللي قلت لكم. ها هو البنات نص كاس، وغادي نستمر في التطراب. غير واحد شوية صافي وغادي نحبس. هنا غادي ندوز للمرحلة الثانية، يعني اللي غادي ندير النواشف. غادي ندير الخمارات، و هنا عندي 3 الخمارات، وغادي نضيف الكاكاو. هنا البنات غادي نضيف 2 معالق كبار عامرين ديال الكاكاو، غادي نغربلهم. وغادي نضيف 3 الخمارات كي قلت لكم. غادي نغرب لهم حتى هما. صافي هنا البنات من بعد ما غربلت الخميره اللي عندي غادي نستمر في التحراك. انا غادي نخدم البنات الفوي، وغادي نزيد من بعد الطحين، نبقى نضيف الطحين شوية بشوية. على هذا الشكل. صافي البنات وغنبقى مستمرة ونرجع معكم. صافي البنات هنايا من بعد ما درت الدقيق ودخلت الكيكه طيب درتها في ال moule. هنا غادي ندير الكريمة اللي غادي ندير فيها crème chantilly صافي، وكاس الحليب يكون بارد من الثلاجة ضروري، او يمكننا نعوضوه بكاس ديال الماء بارد صافي. وغادي نطلع الكريمة ديالي. الكيكه البنات راه كطيب في الفران، ونرجع معكم. هنا البنات من بعد ما طابت لي الكيكه خرجتها من الفران، طبيت لها خليتها حتى بردات، ودابا غادي نضيف لها داك الكريمة اللي صايبنا. غادي نحاول نوزعها كاملة على الكيكه. والبنات من بعد غادي ندخلها الثلاجة ترتاح مزيان، عاد غادي نزينها. يعني التزيين الاخير غنشاركو معكم، نزين بشي حاجة اللي بسيطة هكا. على هاد الشكل غادي نحاول نقادها مزيان. صافي البنات بحال هكا صافي، وندخلها الثلاجة ونرجع معكم نشوفوا الشكل النهائي. صافي البنات هنا من بعد ما خليتها تحت في الثلاجة، انا راه جبتها. هنا راه بنات زينت الجوانب ديالها بشوية ديال ال vermicelle الشوكولاط، وهنا غادي نضيف الشوكولاط من الفوق اللي قطعته هكا. غادي ندير هاد الزين يعني بسيط، وكل واحد يزين على اللي بغا. انا البنات في الجوانب درت شوية د ال vermicelle ما كثرتش. صافي غادي نزين غير عشوائي. بحال هكا البنات، وغادي نجيب الكراميل، يعني انا سبق لي موجده عندي في الدار. ها هو البنات فيت مصيبة انا في الدار، كنخيل ليها هكا بغيت نزين به شي حاجة ولا هذا هو اللي غادي نزين به هاد الكيكات ديالي. حتى هو غادي ندير تزيين غير عشوائي البنات، يقبلوا عليا نتوما دياولي على هذا الشكل خطوط. البنات غنكمل التزيين ونرجع معاكم نشوفوا الشكل النهائي. صافي البنات هنايا من بعد ما ساليت التزيين، انا زدت هنا كملت بالكراميل وزدت هاد الحبيبات زينت بيهم هي كاضافه، اللي بغا يديرهم لا ما بغاش يديرهم. وخلاص البنات كي ديما التزيين اختياري، اللي بنادم كيزين باللي عنده موجود في الدار وصافي. انا ساينه البنات هداكشي اللي درت زينت بداكشي اللي عندي في الدار اللي متواجد عندي. المهم البنات نتمنى تكون عجبتكم الوصفة اللي شاركت معكم اليوم، يعني هاد الحليوه البسيطة ما كتقامش غالية. ان شاء الله نتلاقاو في وصفه واحدة اخرى، وتحية مرة اخرى للمجموعة الصدق والتعاون برئاسة خويا اتوميكس، ونقول له شكرا مرة اخرى. وان شاء الله البنات نتلاقاو في وصفه واحدة اخرى. بسلامه.